بعدين حطها هنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا اللي هو أنا اللي سويت لكم خدع كثيرة زي ما تشوفون، أقدر أقلب راسي زي كذا، طبعا طبيعي. أعطوني الكاميرا. اليوم أنا تسلكت لكم، ما ودي أشهيكم بس ودي أعلمكم على ذا المحل، هذا أفضل محل بحياتكم. صح يا مدير؟ 100 100 ذا محل صح؟ كلم كل الناس هنا، كل الناس موجود هنا، كلم 100 100 صح؟ 100 100 number 1 اول stone. قال لكم number 1. شوف مدير سوي حركات كذا كونغ فو باندا. شوف هذا mixing تنسى؟ اي حط مدير سوي كذا فوم فوم فوم. شوف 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 يا عيال بالله، شوف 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 الفن، صور ال screen، صور ال screen. مدير سوي كذا، شوف صار شوف شوف يا عيال شباب شباب، شوف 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 يا رباه يا رباه يا الله يا رباه على الحركة. شكرا. الله الله على الفن، فنانة يا عيال. نظروني، الكاميرا الكاميرا تبعد، الكاميرا الكاميرا. انا يا عيال الحين بقول لكم حاجة. انا ما يبغى مصلحة. ها؟ إذا ما يبغى مصلحة. ايه ما يبغى. المهم يا عيال ما عليكم، طبعا اليوم اذوق بس كذا، اذوق عشان اكل ولا ها مدير؟ حافظها. المهم كذا اكون شاكر لكم. اكل اكل ولا.